ये रास्ता नहीं लेडीज जा रहे हैं इस तरह नहीं ये और هيا حجي رشيد حجي طريق صلي بساعد حق لا صف يا حاج حق لا صف لا تجيبه ما في صف الحق صف يا حاج بارك الله الحق لك صف بدري لا اله الا الله بلاش ليش مستعد يا حج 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 سوي الطريق حجة سلو لله لله سجود لله كل لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا مطلوب بالشيء هذا هو الصفي هي مطلوب الصفي بالحساب جالس صلي الفجر وعملها كنت زي ولا ذيك شامل المغرب هذا ما كانش مصريين تونسيين عربية.